Mes amis, salam alaikum, bonjour tout le monde. Voilà, je reviens. On est le lundi 30 août. Donc, je reviens vers vous pour continuer notre formation. Et j'espère que tout le monde va bien, que c'est بخير وكيدوز هاد المحنة ديال الكورونا مزيان. Donc, voilà, on va démarrer. Le compte, donc, là, on est à $200. La semaine dernière, il était à 96. Donc, on est passé à $200. Donc, on a presque doublé le capital. Donc, juste pour vous montrer que la méthode خدامة. Et donc, voilà. Donc, اليوم غادي نحاول نشرح لكم هاد l'histoire ديال لي vagues كيفاش كنخدم بهم. كنت قلتها لكم لا dernière fois. الناس يمكن peut-être تسمعوا بلي vagues d'Elliott. دونك المشكل ديالهم هو في الحساب. دي فوا ما كنعرفوش فينا بلاصة كاينين، واش في لا vague 1 ولا la vague 2 ولا la vague 3. Donc on va faire juste un rappel ديال ce que c'est les vagues d'Elliott. Les vagues d'Elliott يقول لك اسيدي comme quoi كتكون عندنا une vague هكا، il y a une impulsion كيسميوها la vague 1. Une correction يعني الكور كيرجع شي شوية، un retracement ولا une correction. Donc c'est la vague 2. La vague 2 في Elliott يقول لك ما خصهاش ديباسي هذا، إلا نزلات على هنايا c'est pas bon. ما خصش هاد la vague il fait plus que 100%. ما خصهاش تنزل تحت من هاد le niveau هذا. Donc la vague 2 elle peut aller jusque là, elle peut aller voilà niveau، mais ما خصهاش تنزل على هاد le niveau، على هاد le zéro هذا، في le point de démarrage. Donc la vague de correction هي هادي. La vague 3 تيقول لك c'est la plus longue، كتكون طويلة بزاف، كتكون يعني إلا si tu repères هاد le retracement 2 ودخلتي هنايا، دخلتي في ça dépend. الناس كاين اللي كيدير دي زانديكاتور فين كيدور الكور ولا فهمتي بون ولا فيبوناتشي ولا. دونك la meilleure entrée c'est de rentrer في هاد le point هذا pour gagner هاد la vague 3 sachant qu'on sait qu'à l'avance qu'elle est كبيرة. La vague 4 شنو هما لي كونديسيون تاع Elliott؟ تيقول لك ما خصهاش تنزل على هاد لو سومي ديال la vague 1. إلا نزلت هنايا سي با بون، خصها تكون في هاد الجوي هذا. Voilà, si on trace une ligne droite هنايا il faut pas que هاد la vague 4 تنزل عليه، maximum تكون هنايا. Donc هادي c'est la vague 4. Et la dernière c'est la vague 5. La vague 5 كتكون صغار من la 3. La 3 تكون هي la plus importante. Et après هاد les vagues كيكونوا عندنا واحد، هنا كيكون un mouvement en 5 vagues. 1 2 3 4 5. Après كيكون عندنا une correction en 2 vagues. هادو كيسميوهم des vagues de correction كيسميوهم ABC.
عندنا 5 vagues d'impulsion et 3 vagues de correction. 5, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Après une correction ABC. ومن بعد كيتلونس عاوتاني في ان اوتر موفمون ديال 5 فاغ. كيطلع عاوتاني اون 1 2 3 4 5. ولي موفمون يكونوا قد يكونوا دي فوا سي با دي موفمون كلير بحال هكا، فهمتي؟ علاش يكونوا دي فوا سي كوم بحال دابا لا فاغ 3 لا فاغ دابا 1 2 3 لا فاغ 4 ما خصهاش تنزل عليا لهادي. هادو نقدروا نسميهم 5 فاغ 1 2 3 4 5 وينزل موفمون بحال هكا اون كوريكسيون. دونك هنايا دي فوا ما كنعرفوش في الكروس الا كنا في لو تشارت ما كنعرفوش فين كنكونو دي فوا سي با تري كلير. دونك في الحساب ما كنعرفوش يقدر الواحد يسحب هادي راه ان فيت سي تيقول لك فوالا واش انايا في هادي واش لا فاغ 1 ولا 2 ولا 3 فهمت. بون واخا سي بيان دو نوتي افيك لي نيميرو داكشي ولكن سي با ايفيدون دي فوا ما كيبانوش في الحساب. الحساب نشوفو نرجعو باغ اكزومبل ان اكزومبل هنايا. شوفو هاد الموفمون باغ اكزومبل بحال دابا هنايا اش غادي نقدرو دي فوا خصك ترجع للور تشوف اش كان كيدير واش هذا سي كوريكسيون ا بي سي وبدا لو موفمون 1 2 3 4 5 ولا هذا اسكو هذا 1 2 3 le mouvement 4 il l'a fait en deux vagues عاد باش طلع لا 5 ودي فوا لا فاغ 5 تقدر تقسم حتى هي on peut la subdiviser en 5 vagues 1 2 3 4 5 et la correction des fois تقدر تكون هذه A هاد لا فاغ 1 2 3 تكون هي A وهذه B وهذه C ولا هذه A B C A B C دونك دي فوا ما كنعرفوش يقدر اللي يقول لك لا هادي راه بيتيت سي لا فاغ 1 2 3 4 5 وهذا سي الموفمون A B C 1 2 فهمتي. دونك دي فوا كندوخو في هاد الحساب اليوت دي فوا سي با ايفيدون. C'est pas évident pour connaître les vagues. Quelle vague exactement on est. Alors, شنو هي الطريقة اللي كنخدم بها أنايا que j'ai développé donc il a l'air plus simple. Il a l'air plus simple و la réaction elle est rapide. نقدروا ندخلوا نخرجوا من المارشي vite fait. شنو هي لا ميثود. عندي une vague 1 هادي غنسميها 1. Une correction. Tant que هاد la correction il a pas cassé هذا je suis acheteur. إلا عقلتو لي كوريكسيون عندي راه شرحت لكم امتى كنحسب اون كوريكسيون. ملي كيكونوا عندي هاد لا فاغ هادي كتهرس ليا هاد لي دو ديرنيير بوجي اللي كاينين هنايا لي دو ديرنيير بوجي ملي كيتهرسوا عاد باش كنحسب اون كوريكسيون. دونك هادي كنسميها ديريكتومون لا فاغ 2 ماشي لا كوريكسيون ديال اليوت. لا فاغ 2 هي لا كونتينيتي واحد جوج فهمتي. لي كوريكسيون تقدر دير غير ندير ليها غير سي وصافي.
correction. دونك ما كنحسبش لي كوريكسيون، غير كدير لا كوريكسيون ابري عندي لا فاك دو. يجيني الموفمون حتى لهنايا وهذا ما يتهرسش ليا، je dois rentrer toujours acheteur. J'ai ma vague 3. وهنا ما كنبقاش ليميتي دي فوا في اليوت كنقولوا راه 1 2 3 quand il fait les vagues 1 2 3 4 5 كنقولوا نورمالمون خصو يكوريجي، دي فوا كيطلع ما كتفهمش، كتولي غادي في لا فاك 6 لا فاك 7 دونك سي بور سا جي يو ليدي باش نخدمو بهاد الطريقة هادي. هنا دونك هادي سي لا فاك 1 2 لا فاك 3 يجيني هنا je suis toujours acheteur. 4 عندي لا فاك 4 نكمل شوية بحال هكا وابري نبان فين غادي نخرج. هادي ما خصهاش تهرس ليا هذا طونك ما تهرس جو مون فو انا تهرس هذا ولا ما تهرسوش، ولا الا تهرس هذا ما كنديرش فيه. تيقول لك لا لو ديرني سومي تهرس دونك خصني ندخل فوندور. نو نو شو اشتور طونك هذا ما تهرس شو اشتور. 5 خاصنا الا جينا تبعنا اليوت هادي سي لا فاك 1 2 هادي لا فاك 2 عند اليوت 3 4 5 نورمالمون خص يكون عندي 3 موفمون ا بي سي هنايا. انا طونك جو مون فو داك الموفمون اللي غادي يجي هنايا طونك ما هرسش هذا je suis acheteur. فهمتوني 4 5 en fait au niveau هاد لا فاك 5 غيجيني ان موفمون بحال هكا je suis toujours acheteur. J'ai ma vague 6 جاني ان موفمون هكا اش غادي شو اللي دار هذا تهرس هاد الموفمون تهرس دونك هنايا ولات عندي لا فاك 1 هادي كنسميها لا فاك 1 دابا. دونك دابا اش كنتسنى غنتسنى اون كوريكسيون ولا كوريكسيون ما خصهاش تهرس ليا هاد الموفمون هذا ما خصوش يتهرس n'importe quelle correction طلع ليا فين ما بغا طلع حتى لهنايا je suis vendeur. ميتون طلع ليا الكور هنايا حيد هادي الكور طلع ليا هنا دونك هادي سي ما فاك 2 فو ميو الدراري يتعلمو تنوطيو. فكون ملي كنقول الدراري اون فيت سمحوا ليا سي اومي فام فهمتي جو مادريس سي اون فاسون دو بارلي ان ماروكان نقولو الدراري مي جو مادريس او غارسون اي او في فهمتي دونك j'ai pas de différence. Donc là, on est dans la vague 2. Donc هادي c'est la vague 1, 2. عندي هادي تهرسات. Donc qu'est-ce que j'attends? Donc هادي ولات هادي ولات la vague 1 عاوتاني.
مبقاش لا فاك 3 سالات ليا مبقيتش اشتور هادي فاش طلع هذا وهرس لي هذا مبقيتش اشتور دابا كنتسنى اون كوريكسيون دي فوا كيدوخو كيهبط حتى لهنايا اش كتولي عاوتاني هادي كتولي عندي توجور جو سوي توجور دون لا فاك اون هنا فين كيدوخو موالين الشكارة كيبداو فهمتي ما كتعرفش كتقول هنا سي سامبل هذا كيتهرس صافي وليتي فاش هاد لا فاك هادي هرسات هذا نورمالمون خصني تجي عندي اون كوريكسيون وندخل اشتور مي دو مومون تهرس لي هاد لو بلو با كنقلب دابا على اون كوريكسيون كنقلب على اون كوريكسيون ودابا جو رونتر فوندور et je suis dans la vague 2 الدراري هادشي ماشي با محل شي واحد شفتو هادشي دونك فريمون خصكم هذا الا فهمتو سي فو لو ميتريزي بيان غادي افونسيو مزيان في التريدينغ لافونتاج ديالو كتبقى حاضي ليا غير لي بوجي ما حاضي لا انديكاتور ما حاضي حتى شي حاجه حاضي غير لي بري une correction et là je suis toujours dans la vague 3 là c'est la vague 3 هاد الطريقه هادي ما عرفتش ما عمري شفتها دونك بحال هكا وليت كنوطيهم فهمتي كنت كنتبع بزاف جي بوكو ايتودي لي فاك دياليوت مي كانوا مبرزطيني وميم جافي ان فخير تا هو ما كانش كيحمل اليوت لانه كيدوخ في الحسابات دونك هادي سي اون ميثود سامبل j'ai essayé de trouver une meilleure méthode plus simple على اليوت et facile وما كدوخش الا تبعتي مزيان ما كدوخش عارفين امتى اوني اشتور امتى اوني فوندور جاني ان موفمون بحال هكا ساليت بقيت فوندور يطلع هذا ما غاديش نقلب بغيتي نديرو لا فاك اون فهمتي توجور ابروندر ا نوتي لي فاك دونك ملي غادي تطلع ليا هادي تفوت هاد الموفمون هذا جو مون فو يطلع فين ما طلع tu es obligé d'attendre une correction خصك تسنى لا كوريكسيون باش تدخل ان هذا سابقينك موالين الشكاره لا هما اللي كي اون ديسيدي دو فير هاد لو موفمون tu peux jamais le prédire ولا le prévoir فهمتي دونك tu sais كو طلعوا بهاد الطريقه هرسوا هادشي دونك سالينا ما غاديش تدخل معاهم لانه غادي تقدر يبداو يلعبوا عليك رجع داكشي خليتي يرجعوا على خاطر غادي يرجعوا ولا بداك qu'ils vont corriger et tu attends le bon moment pour rentrer là ils corrigent peuvent même يدوخوك يجيبوا لك ان مومون حتى لهنايا tu t'en fous tu penses qu'à rentrer du moment que c'est pas cassé acheteur واخا يدخل acheteur غير بهذا ندخل acheteur il s'arrête là tu t'en fous tu vas pas dire راهي ça va dépasser ce niveau ولا شي حاجه je peux pas savoir mais je sais que j'ai une correction j'ai une vague j'ai ma vague 2 il peut corriger إلا عندك شي زهر غيدير لك شي موفمون فرقع
وهادي لاحظتها بزاف، غادي نوريها لكم دابا. هادي لا فاك 3 دونك متفقين، هادرس هذا دونك نزل هنايا كوا فاك 2 فاك 3. اليوت يقول لك سي لا فاك 1 هي كتكون صغيرة، لا فاك 2 لا كوريكسيون، لا فاك 3 كتكون لا بلوز امبورطونت. مي هادي بعض المرات ما كتبانش ليك، ما كايناش تالمون دي فوا تا دوك هما لي بونكي دوك هما لي نشكارة بحال عارفين تو الموند عارفين لا فاك يبين لك لا فاك ديليوت 1 2 ديك لا فاك 1 2 اليوت تيقول لك. نعاود ندير ان اكزومبل هنايا باش تبان لكم واش كنقول. 1 2 تيقول لك لا فاك 3 كتكون كبيرة، هادي هي لا ريغل تاع اليوت. 4 هنا عندنا 5 نسميوهم باش خصكم الدراري تولفوا. Prenez le temps de numéroter les vagues. C'est très très important. Donc Elliott, il nomme même les vagues de correction. La vague de correction, on note que les impulsions. Elliott, il note les corrections, c'est les nombres pairs. Une impulsion, c'est la vague 3. Correction, c'est la vague 4. L'impulsion, c'est la vague 5. Après, on a les corrections ABC. Bon, بلا ما ندخلو في لي ديتاي انا تيقول لك تاع هاد لي فاغ 1 تقدر تكون حتى هي اون 5 فاغ، اون 3 فاغ 5 فاغ 3 فاغ 5 فهمتي. المهم حنا اون غرو اليوت سي كوم سا 1 2 3 4 5 ا بي سي فهمتي. ديما اون جينيرال الناس كيحديو مع هاد لا فاغ 3 تيقول لك فوالا هادي 1 2 هادي غتكون لا فاغ 3 تكون طويلة نبقى داخل اشتور. شوف هنايا ديك سوفون اون جينيرال تما حاضي مع هاد اليوت عارف هاد لا فاغ 3 راه دي فوا هاد لا ميثود اللي وريتكم دابا ها لا فاغ 1 لا فاغ 2 اللي ليكيفالون ديالها هي لا فاغ 3 كتكون صغيرة، مي سي لا فاغ 3 اللي كتكون كبيرة. دونك هنا فين كيدوخو الناس فهمتي، كتقول راه بوتيتر هادي سي جوست اون كوريكسيون ديال هادي. نو هادي لا فاغ 1 هادي لا فاغ 2 هادي اوني اشتور هرسنا هاد لو موفمون هادي سي لا كوريكسيون. ولا فاغ 2 اللي ليكيفالون هي لا فاغ 3 بيسكو une impulsion, correction, l'impulsion. Donc, impulsion, correction, impulsion. Donc, il est bien Elliott. Ma mère a dit Elliott a dit 1, la vague 2, la vague 3. Normalement, c'est un. لا لا خرجت لك هنايا وغادي يخسروك فهمتي الا بقيتي داخل اشتور. انت راكي اشتور ولكن كتسنى راه نو غادي يدوخوك هنا غادي يرجعوك. تقدر تخرج تقدر تخرج. هادي سي اون كوريكسيون وغادي نبقى اشتور تسالي لا كوريكسيون غادي ندخل طونك مازال ما هرساتش هاد لا فاغ هادي هاد لا فاغ دو ما تهرساش غادي ندخل اشتور ينزل فين ما عجبو غادي ندخل. اي سي لا قلت لك ودي دي سوربريز افيك دي موفمون تري انتريسون في لا فاغ 3. Je sais pas واش j'étais assez clair.
يجيني موفمون بحال هاكا سالينا، هادي غتولي عندي لا فاك اون. خصكم تعاودو بليزيور فوا هاد لا فيديو، وغادي ندوزو للكور باش غادي غير هي بحال دابا فهمتي هادشي. بحال دابا ملي كنفوتو لا فاك 3 لا فاك 4 فاك 5 فاك 6 سي تري peu probable فهمتي. دونك اون جينيرال الكور كيتقلب، مي هي طونك مازال ما تهرس من هنايا اون جينيرال ما prenez pas le risque de rentrer à l'encontre mais seulement faire de la vague au niveau des vagues 4 5 bon les renversements les renversements 1 2 3 1 2 3 après faut surveiller le dakhel trop l'acheteur c'est acheteur on est acheteur tant que c'est pas cassé mais il faut au niveau probabilité باش يكمل c'est peu probable donc ديما يحضيو il faut surveiller. دونك غادي نرجعو للور، غيبقى باقي ليا الفيبوناتشي هو فين كنستعملو باش نعرف لي كوريكسيون دي فوا فين غادي يساليو. فيبوناتشي جو لي زي باراميتري ديفيرامون، هانتوما غتشوفو مكاينش ديك 23.6 38.2 50 كاينة 61.8 سي سامبل. فيبوناتشي عندي ساهلة، عندي 0 عندي 25 فهمتي. ملي كتمشيو لي بروبريتي تاع فيبوناتشي كتمشيو لي نيفو، دونك هنايا 0 كنديرو 0 0.25 عندي هو 25% سي 0.25 واحد 50 سي 0.5 هي 50% 0.75 سي 75%. قلت لكم ديك النهاريات لي زونتربريز au niveau rentabilité au niveau rendement ولا شي حاجة ما عمرو تيقول لك راني درت واحد البينيفي ديال 38% ولا 23.6% ولا 1.68 ولا دوك لي نيفو دو فيبوناتشي. كاين داك يقول لك درت 25% une marge de 25 50% 75 75 شوية مي c'est pour ça que j'aime pas 75 mais bon en général 25 50 100% 125% 150% c'est que des nombres comme ça فهمتي. donc 1 1,25 donc ça fait 125%, 1,5 c'est 150%, 1,75 c'est 175. Après je passe à 2 200%, 2,25 c'est 225%, وغادي ainsi de suite. 250 انا مشيت حيدت 2,75 3 c'est 300%, 3,5 c'est 350%, 4 c'est du 400%, 4,5 ما درتش 4,25 هنايا درت غير 450 450% وطالع 5 550 6 600% 6,5 650% وغادي. هذا هو فيبوناتشي تاعي. سي سامبل وغادي تشوفو ليفيكاسيتي ديالو. سي سامبل دابا اش كندير نفرض عندي هاد لافاك هادي كيدير ليا باش كنعرف لا كوريكسيون فين غتسالي باش كنعتمد عليه كنشد فيبوناتشي ا لونفير باش يبدا ليا مابقاش اون جينيرال غادي نوريكم. نبدا من هنايا اون جينيرال كتكون عندي واحد لافاك هنايا نفرض ميطو نبدا بحال هكا كنهضر الدراري المغربية بغيت المغاربة والعرب هما اللي يفهمو هادشي اللي كندير. الكور
عندهم لي مويان عندهم هذاك ça m'intéresse pas بالنسبة ليا بغيت المغاربة هما اللي يتعلموا هادشي donc le reste les autres je m'en excuse ils ont assez de عندهم لي يدير ليهم لي فورماسيون عندهم لي مويان باش يديروا لي فورماسيون دونك بغيت خوتي المغاربة العرب هما اللي يتعلموا هادشي عندي كتكون عندي اون فاك باش فهمتي تكون واحد لا فاك جاية هنايا دونك هنا بديت الحساب ديالي نفرض ميطو دونك اليوت كنشد فيبوناتشي نفرض سالات هاد لا فاك باش هاد الموفمون كنعرفو امتى فين غادي يسالي كندير يبدا عندي الزيرو من ديبي د لا فاك وكنشوفو فين غادي يطلع طلع ل 100% دونك بالنسبة لي وغادي يكوريجي دونك ملي غادي يكوريجي ملي غادي يكوريجي غادي نشد عاوتاني فيبوناتشي ملي غادي يكوريجي هاكا غادي نشوف غندير فيبوناتشي سمحوا ليا وغادي نديرو هنايا والزيرو يكون عندي في لا فان دو لا فاك باش نشوفو تالاش غادي ينزل و en général vous allez voir il va respecter هاد لي سيبور إلا وقف لك هنايا وشفتي لا بوجي هادي غوج لي نازلة حبسات ولا خرجات اون بوتيت هنا هرسات هاد لو موفمون vous allez voir un moment vous allez faut être patient vous allez voir quand est-ce qu'ils vont bloquer sur un des هاد لي سيبور هاد لي سيبور مخصوص ينزل على هاد لو 100% مخصوص ينزل عليه متفقين donc c'est là où je rentre acheteur كنقلب على لو ميور بري في هاد لا كوليكسيون باش ما يهبطش عليا الكور الا دخلت هنايا ونزليت انا غادي يمحني دونك غادي هنا فين فو سورفيي لو كور سوا هاد لي بوجي روج يفون او نيفو او نيفو اون دي كيقولوا المومونتوم يعني كتشوف لا بوجي حمراء كبيره ابري غادو كتصغر غادو كتصغر حتى كتبان لك غير واحد صغيورة دونك وكتخرج اون بوجي بلو دونك يبانو سي لا يفو رونتري اشتور وكتشد باش تشد هاد لامبولسيون هادي لا فاك دو و لا ميم شوز كنديروها في لا فاك دو سالات هاد لامبولسيون كتشوف راه سالات دونك واحد كيسورفي هادشي يخرج يتيونكاس هنايا باش نعرف هاد لامبولسيون دونك سالات ليا هاد لا كوريكسيون كندير اليوت من هنا كندير فيبوناتشي من هنايا باش ونحط الزيرو ديالي في الديبي ديال لامبولسيون بيان غيدور الكور وغادي نشوف تاش غادي يطلع ان مومون غادي يحبس في ان نيفو هنايا فوزالي لو فواغ تو سورفيي دونك كيتهرسو هاد لي سيبور تو ريست اشتر فاش غادي تشوف خرجت اون بين بار ولا خرج واحد لونغولفين روج ولا فهمتي كاين دي بوجي اللي مهمين ملي كيبدا يخرج لك دي بين بار ولا اون اونغولفين لونغولفين عارف جو سي با واش عارفينها دونك نقولها لكم فيت فيت ندير لها واحد الرسم هنايا كتكون بحال دابا اون بوجي بلو طالع وفهاد لافان ديال هداك السيبور المهم عندي سيبور ديك لامبولسيون كتخرج واحد اون بوجي روج دون لو سونس انفيرس مي واكلة هاد لا بوجي هادي دونك هنا حداو خرجوا يفو سورتير عندنا نورمالمون غادي يدور الكور اما هادي
إما اونغولفين ولا كتخرج اون بين بار راه كتخرج راه عارفين هاد الدراري. كتكون واحد بحال هكا ولا شي حاجة، حطيهم هادو لي فان دامبولسيون اون جينيرال كيكون ان رونفيرسمون، هادو راه بحال اون ريزيستونس ما كيتهرسوش، الا تهرس راه مازال غيزيد، ما تهرس هاد لو سومي ديال هاد البين بار خرج يفو سورتير لانه غيتقلب الكور. دونك ملي كنبغي نشوف هاد لامبولسيون كندير فيبوناتشي، وكنبدا الزيرو عندي يكون هنايا باش نشوف فين غادا تحبس، et ainsi de suite. نشوفو ان اكزومبل هنا par exemple. M'excusez, je vais prendre une gorgée d'eau. عطيتكم دو كور، واحد في ليفال وواحد في فيبوناتشي، غادي نشوفوهم sur plusieurs vidéos sur plusieurs trucs comment ça marche وترينيو عليهم et vous allez pas le regretter، ما تندموش عليهم. عندي هاد لو موفمون هذا دخلت اوني في لوغ، قلنا طونك هاد لا بوجي بلو ما هرساتش هادو، دونك هادو كاين والو هنا، هادو كيتسماو دي زينسايد بار، دي بار داخلين في هاد الكبيرة هادي، دونك ما كاين والو بحال اون كونسوليداسيون مي كتسمى اوسي انسايد بار داخلين في هادي، دونك ما هرسوش لينا هاد لي دو فاغ، دونك اوني توجور دون لو ميم موفمون نازلين حتى لهنايا، هادشي مكاينش، هادي كلها فاغ وحدة، حتى لهاد الجوج هادو هما لي هرسو عاد باش دار ليا روتراسمون هنايا. دونك هادي انا ما غاديش نبدا ما عارف من بادي هادشي، ما غاديش انا بدينا غير هنايا نفرض باش تشوفو داك لو كا ديال هادشي اللي كنشرح لكم تاع لي. دونك هنايا كنتسنى لا كوريكسيون باش نعرف هاد لامبولسيون هادي، اش قلت لكم قبيله، كنحط فيبوناتشي في لو سونس انفيرس، وكنحط الزيرو يكون عندي في الديبي ديال لا فاغ. هاهي عطاتنا هنايا اون بين بار اونغولفين، دونك حتى كان واحد داخل نفر جاي شي موفمون انا داخل اشتر، المهم هنا مكاينش هاد لوكا هذا هنايا، ما في ما يرجع اللور بزاف، المهم حنا كنتبعو غير هاد الموفمون هذا. هنا هذا تهرس هنايا، هاد لافاغ هادي تهرسات، دونك بالنسبة لي هادي اتولي لافاغ اون. دونك ملي كدير فيبوناتشي وكديرو كيبدا الزيرو هنايا، شوف ملي شوف هاد لي نيفو اللي درنا تاع 25 50 75 كوم يسون ريسبكتي، ها هو تهرس هنايا الا تيستي ما دارلو والو، لا با بو لي كاسي، نزل هنايا ما خرجاتش لي اون بوجي بلو كي بو تبين ليا راه يحبس هنا ويطلع، تهرس هرسات هنايا، لا بوجي بلو حاولات تطلع ل 75% ما هرساش، خرجات لي اون بوجي روج، لا دوزيام هرسات هاد لو نيفو هذا، دونك هادشي باغي يهبط، لا بوجي بلو هاهي خرجت لي هنايا، دار لي هنايا ان كاب، فهمتي كاب نزلات هنايا، دونك كلشي باغي يهبط تالاش. شوفو هنايا هاد لو نيفو هذا وصل ل 175%، هاد لو موفمون هذا، هاد لامبولسيون هادي وصلت ل 160، هادي لا فاغ اون عندي وصلت ل 175%، هنايا طلقات عليها اون ميش، 150 هرسات، هاهي 150 هرسات ما وصلتش 175، دونك هنايا خصكم تبداو تحضيو 175 جات عاوتاني ما هرساتش،
مي اسكو جي كاسي هاد لي دو بوجي هنايا مازال ما تهرسوش، فهمتي؟ هاد البلو هادي ما هرساتش، دونك هادي سي كوريكسيون. هادشي اللي قلت لكم الدراري والبنات، سمحوا لي على اللونغاج دي فوا كنهضر تلقائي، دونك لو كور il est adressé au garçon et aux filles. دونك هاد لي دو بوجي ما هرسوش لي هادو، دونك نو اسمح لي على مومون، هاد لي دو بوجي بلو ما هرسوش هادو، دونك je suis toujours vendeur، مازال je suis toujours مازال j'ai pas de retracement، جاوني دو بوجي روج هنايا تهرسو، دونك ها لو retracement عندي، دونك لا فاغ دو هي هادي، لا فاغ دو ما هرساش لي 175 بوص، 1 2 ما هرساش وطلعات، تهرس هاد لو موفمون هذا، دونك هنا اون لا فاغ اون دو، منين تهرس هاد لو موفمون هذا سالات لا فونت، دونك جو بونس ا اشتي. علاش قلت لكم هاد لو موفمون صعيب باش تتبعو، باش تدخل معاهم اشتور، دونك هنايا اش كندير؟ صافي سالات لي هاد فيبوناتشي باش حيد فيبوناتشي، دونك عندي لا فاغ اون دو تهرسات هنايا، فو بونسي اشتي دابا، اشتور اش كندير؟ انا طالع لي هاد الموفمون ما عارفوش فين غادي يطلع، اش كندير؟ كنشد لو ديرنيي روتراسمون هو هذا، وكندير فيبوناتشي ا لونفير باش نبدا الزيرو بلامبولسيون، بويسكو تهرس لي هاد الموفمون دونك انا عارف هادشي طالع، دونك غادي نشوف فين غتسالي هاد لا فاغ اون دابا، ولات لا فاغ اون هي هادي، وصلات ل 175 بوص، ما عندك كي دير لهنا، ما تو با دير غتحبس هنا ولا فهمتي، يقدر يرجعو عليك ما عارفش، المهم ما تدخلش فيها، دار هاد لو روتراسمون هذا سي با ان روتراسمون، ما هرسش هاد لي دو، مازالين في لامبولسيون، مازالين في لا فاغ اون، حتى لهنايا، هنايا تفهمتي، راه هو بغا يهرس 175 ونزل، ها لو روتراسمون ديالكم فين وصل، هو هذا لو روتراسمون، شوف فين حبس، في 125 ما هرسوش، طلعت اون بوجي بلو، هي خرجت اون بين بار اونغولفين، رجع عاوتاني بين بار اونغولفين، بين بار، خرجو شحال تاع لي بين بار هنايا، صافي هنايا بان كيكونسوليدي، حتى شي لي بوجي روج غاديين كيبعدو على هاد لو سيبور هذا، هاهما هنايا دخلو فيه شوية، هنايا غير لا ميش، هادي ما دخلاش، افيك لا ميش ما دخلاتش، دونك سي là il faut rentrer acheteur، هادي راه تا واحد ما غيقولها ليكم، تا واحد ما غيبينها ليكم، هادي راه كندي بها الفلوس، وديت بها فلوس صحاح، ولكن المشكل مشاو ليا لأنه كنمشي نخدم ايور، كنخلي هادشي محلول ودي فوا كيتقلب، هنا غادي سالات ليا، دونك هادي غادي نسميها لا فاغ اون، كوريكسيون، و لا فاغ دو نحيد هادي فيبوناتشي، وغادي نجي وغندير فيبوناتشي دابا ابارتيغ دو لو دانيي روتراسمون، هو هذا، وغادي نشوفو فين غادي يمشي، لا فاغ دو، هنا خصك تدخل اشتور، ما تدخلش اشتور، سير دير اوتر شوز كو لو تريدينغ، فهمتي، لأن هادي ça c'est du concret، la probabilité بأنك هنايا هرستي هذا، دونك tu devenais acheteur، دار لو retracement، ne cherche pas autre chose تقول راه غادي يهبط ولا شي حاجة، هو يقدر يهرس هذاك الموفمون اللي بان لينا هنايا، يقدر يهرس ويهبط، مي طونك مازال ما تهرس من هنا حتى لهنايا سي بون، ne cherche pas راه غادي لا سي دو لا بروبا، لا probabilité باش يطلع elle est plus forte، حتى لاش طلع 125، ها هو وصل هنايا،
il a retracé. خلص هاد les 2 bougies bleues. دونك تقول لوجيكمون تقدر تقول بركة. أنا خصني نخرج. هما كيعطيوك هاد لي sorties. شحال فيها؟ Je suis en H4. 1000 points. 1000 points. En H4. 1000 بيب. يا ربي. نعاود نحسبها مزيان لأن بات لي بزاف. En H4 c'est ça. من هاد من هنايا حتى لهنايا 1974 بيب. هنايا inside bar. جات لا كتبقى كونفيون ما تي با بور دو ما غاديش تخمم تقول راه غيدور طونك مازال ما دارتلك لو غوتراسمون غنبقى اشتور خرجوا لي دو بين بار هاد لا بلو هادي اللي كنحضي معاهم دابا هاد الجوج هاد لي دو بوجي روج هادو هرسوهم دونك خصني نخرج واخا تقول راه طلع الكور مي لا لوجيك il va retracer تا علاش غيروتراسي راه هذا هو المشكل دي فوا كنطلعو تنقولو راه غادي يجي لهنا طلع فيه ساعة ولكن راه il peut retracer وينزل لك حتى لهنايا وغتصدق هادشي كاع من اللي هداك خسرتيه دونك هنا غادي تخرج دونك لا فاك دو هي هادي سالينا لا فاك دو سالات دونك retracement اش غادي ندير غادي ندير لا ميم شوز فيبوناتشي وغنشوف فين غادي تالاش غادي ينزل هنايا فين نزل بقى حاصل غير في 25% بين بار ابري خرجوا لي لي بلو بين روج هرسات هادي ابري طلعات هادي هنايا خرجت فين بين بار وطلع سالات شتو لامبورطونس تاع هادي ما نسميوهاش فيبوناتشي هادي غادي نسميها الفايديناتشي على سميتي ماشي فيبوناتشي مي الفايديناتشي نكتبها لكم هنايا هذا أن ما يمكنش نقولوا فيبوناتشي لأنه سي با دو فيبوناتشي فيبوناتشي سي دو 1 38 23 6 1 6 8 هذه غنسميوها فوالا الفايديناتشي جو في دو ليمور مي هادي ما كاينش فيبوناتشي ما يمكنش نسميوها فيبوناتشي دونك خصني نسميها نعطيوها السمية ديالي الفايديناتشي دونك نرجعو للور دونك غادي نديرو لا ميم شوز غادي نشد الزيرو هنايا لو ماكسيموم ديال فوالا دونك هاد لا فاك هاد لو غوتراسمون هذا غادي نشوف لا فاك 3 نقلب فيها تالي لا فاك 3 لا فاك 3 لا بوجي بلو خرجت هادي دي بين بار مي كو دي انسايد بار ما كاينش شي وحده هبطات دونك جو ريست اشتور بلو هنايا روج ما نخرجش تخرج ليا اون دوزيام روج وهابطه خصها تهرس ليا هاد ولاو عندي دابا لي مومون هما هذا خصو يهرس ليا هادي وهادي ما كاينش بلو روج بلو ملي كتشوفو فين حابسين في هاد لو نيفو هذا ديال جو كخوا 225% 225% هنايا كتشوفهم انه فوق لو شيبور مازال باغي يطلع وصل لهاد لو نيفو هذا 300% 300% خرجت لي اون بلو اون بين بار هنا فين غادي نحضي انغولفين هنا خصك تخرج بركة الله يجعل البركة لأن هاد لو موفمون هذا فيه كومبيان زبالة
presque du 900 بيب 980 بيب. هذا إلا عندك ان كونت صحيح وداخل بان لو ولا شي حاجة راه صافي دو 1000 دولار. هذا لو موفمون هذا فيه 1000 دولار 1000 بوان. داخل ب 001 صافي 92. داخل ب 01 ça fait du 1.1 0,1 il y a 1 dollar le point ça fait 900 dollars. داخل ب 1 lot ça fait 10 dollars le point ça fait 10 000 dollars. هاد الطلعة هادي فيها 10 000 دولار إلا كنتي داخل ب 1 lot يعني ب 10 دولار le point. 9 ça fait 9500 dollars. Donc là on voit que le retour فين نزل. دونك هنايا خرجنا هنايا. دونك سالات لا فاك 3. دونك أنا عندي ما فاك 3. تاش غير تراسي toujours غادي نشد لو ديبي ديال لا فاك 3 والزيرو نديرو à la fin de la vague 3 ونشوف لو روتراسمون تالاش غادي ينزل. ها هو هرس لي هاد لو نيفو هذا 25% زاد هرس لو بلو طلعو مي دو سويت ابري جات اون بوجي روج وبدا كيصيفط ليا دي ميش 75%. منزلش ليا هاد لو موفمون هذا. دونك انا غادي نقول انا سالا هاد لو روتراسمون. دونك غادي نفكر فاش غنفكر في لا فاك 4. دونك غادي نجيب الفايديناتشي في لوتر سونس. باش نشوف لامبولسيون ديال لا فاك 4 فين غادا. زيرو في هاد لا فان ديال لو روتراسمون. شوف لا فاك 4 فين سالات هنا. ملي كتشوف ان سيستات ما هرساش هذا بوم روج بلو روج صافي خرج سالات هادي. ملي قلت لكم 1 2 3 لا بروبابيليتي باش هادشي غيتقلب ولا شي حاجه باش غيسالي هاد لو موفمون كبيره. دونك هنا بدات هنايا عندي لا فاك 4 شحال فيها تاع لي بوان ما تحقروهاش كوميم. 700 points 734 724 points. On va à 4. C'est là où, quand on dépasse les niveaux 3, c'est là où il faut faire gérer faire du stop suiveur ou des chiffres, باش تتبع le stop loss غادي فهمتي باش ce qu'on appelle le break even يعني كتبقى تجيري باش نعرف هادشي ما غاديش يطول بزاف donc il faut faire attention. Donc la vague 4 سالات هنايا. le retracement ديالها تالاش سي سامبل غادي نحيدو هادي وغنديرو الفايديناتشي في لوتر سونس. تالاش نزلات هنايا روج بلو روج غادو كتدخل في هذا فهمتي. اسكو زون كاسي هاد لي دو بوجي هاد لو روتراسمون هذا تهرس دونك بالنسبة ليا خصني نخرج هنايا فهمتي. خاص هادشي راه مكنشوفوش فهمتي. هادشي لوجيكمون لو كور إلي كوم سا. ملي كنحيدو هدا فاش طلعت لا فاك 4
دونك غادي ندير نشوف لو غوتراسمون تاعي اش غادي ينزل، ها هو بقى في 50%. طف طف. دونك سي ندخل اشتور، اشتور دونك غادي غندير فيبوناتشي ولا الفايديناتشي في لوطخ سونس. هنا هرس هذا، ها هو طلع هنايا، هرس لي هاد لي دو بوجي. دونك il m'a fait une vague 5، ما كاين تهرسات، دونك لا فاك 5 سالات، حبس في لا فاك 5. هنا ما غاديش تربحو حتى شي حاجة، وتقدر قاع تخسرو فيها الفلوس. هاهي هرسات لي 50%، خرجات اون بوجي اون بين بار، وخرجات وحدة كبيرة، تقدر قاع خرجات دوزيام صافي خرج. ستوب لوس هنايا دايرو قاع هنايا لتحت، صافي تهرس مشى. دونك هنا فين دير داك ستوب سويفير ولا البريك ايفن ولا فهمتي، هنا هادي راه تبدا تزير ملي كتفوت 3 باك 4 باك. دونك هنايا عندي ما فاك اون، الحسابات ديما يفو نوتي لي فاك، فاك اون. دونك بالنسبة ليا جاتون فو فير لو غوتراسمون، نديرو فيبوناتشي باش نشوفو لو غوتراسمون تاع اش غادي يطلع بوغ اونتري فوندور. طلعت 75%، خرجت ليا اون بين بار، خرج هنايا. دونك هادي سالا، دونك جو دوا رونتري اشتور، جو دوا رونتري فوندور يا ربي. Vague 1, correction, vague 2. Tu rentres vendeur, tu cherches pas à comprendre. خاطر راه كيبان لينا هنايا، ملي كتكون هنايا اللي قلت لكم الكرة كتشوف بحال هكا، ملي تهرس هذا، تهرس هاد لو نيفو هذا، دونك الكرة كيبان لك هنايا. لا فاك اون هرسات هادي تهرس لي هذا، دونك بدات لي لا سال هاد الموفمون اوسي سالا، دونك وليت فوندور. ملي كندير فيبوناتشي طلع حبس في 75%، جو رونتر فوندور. وغادي ندير فيبوناتشي تاع لي 75%، الزيرو غنديرو هنايا في لافان ديال لو غوتراسمون. كنشد لي ميش البلو هو في لي ميش وداخل فوندور، نزل 75 وتهرس من الفوق سالات. دونك شي با واش غادي تقنعو بهذا ولا غتبقاو مازال، مي جاي فيو لو سيبور بوجي روج بين بار، بوجي بين بار انغولفين، هذا سي ان سين كوم كوا غيتقلب. حبس في هاد لو سيبور ديال 75%. الوغ هاد الهبيطة هادي راه فيها شحال فيها 234 بون، on est en H4 H4 donc 234 بون. شحال غادي تاخد؟ كاين اللي ياخد 200 يقنع يقتنع ب 150. on parle de 150 points، on parle pas de 20 points ولا 10 points ولا فهمتي، كنهضرو على minimum 200 300 points. دونك تهرس هذا سالينا. on regarde les achats. Donc هادي ولات عندي لا فاك 1، ma vague 1 elle est là. Et je fais la même chose. Fibonacci, El Fibonacci, يحبس 75%. ملي كتشوفوا لي كوم سا دي فوا فيبوناتشي الفري ما كيريسبكتيش لي نيفو،
هذيك 23 38 61 هذا إلا لاحظتو مزيان شوفوا فين كيوقف. Vous allez le voir souvent il respecte هاد لي سيبور هادو. سيبور واش عندي الحق نعطيهم ليكم مي ماشي مشكل. دونك نتوما خوتي ما كاين مشكل. دونك نزل 75 بين بار engolfine ادخل acheteur. Et là فيها الخير والبركة. Donc je vais chercher ma vague 2 حتى لاش غادا تمشي. Donc El Faidenacci dans le sens inverse. 0 ديما يبدا في la fin ديال le retracement. تلاش لا تلاش لا تلاش لا حتى ل 225%. هذا باش دار لي ان retracement. شوف هنايا هاد لا روج ما نخرجش لان خرجت ليا دوفون بين بار. دونك جو ريست خصني نبقى في المارشي. خرجت لي اون بلو سالينا سي بلو ان روت صافي هادي ما عندها حتى قيمة هادي. دونك جو ريست اشتور. دونك هاد لو موفمون هذا شحال فيه بلو دو 1000 بوان 725 بوان. خرجت بين بار. هاد لا روج الا بقيتي كتسنى باش تشوف واش هرسات هنايا الا خرجتي في لافان ديال هاد لا بوجي روج سافودير غتربح غير شحال لافان ديال 437 بوان كوميم سي با مال. الا قلتو هاد لا بوجي روج راه غادا تهبط يمكن غادا تطلع ويكمل. الا كنتي مقنعك 730 بوان 730 بوان راه افيك 0.1 راه 730 دولار 140,000 ريال. افيك ان لو سي 7000 دولار. دونك جو سي با واش غتبقى ب 7000 دولار وكتقول مازال باغي ندي 10,000 دولار. دونك الواحد يفو سافوار ساريتي. دونك هنايا ما فاك 3 ما فاك 2 يا ربي ما فاك 2. دونك الدراري جو بونس كو فهمتو الطريقة. دونك حاولوا ترينيو عليها هكا. دونك روتراسمون تهرسو. دونك ما فاك 3 على فاك 3 ما فيهاش بزاف. اش قلت لكم 1 2 3 هنايا الى ريسبكتي 1 2 كبيرة هادي جات مع اليوت. مي دي فوا لا 2 كتكون صغيرة ولا 3 هي اللي كتكون كبيرة. مي المهم faut toujours respecter les règles. Donc هادي سي ما فاك 3 même pas. Si c'est la vague 3 retracement vague 3. bien نتراسي لا فاك 3 غنشوف حتى لاش غتسالي غادا سالات في هاد لو نيفو هذا. dernier truc après on s'arrête parce que عييت شوية. دونك فهمتو. دونك هنايا باش نشوف هاد لو روتراسمون حتى لاش غيسالي ديال لا فاك 2 غنبدا هنايا. شو هاد لا بوجي بلو روج بوم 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 وقفات هنايا خرجت ليا بين بار. هنا خصك تفكر ما تهرش هاد 50% وحبسات. هي طلعت خرجت عاوتاني بين بار. بدات لا فاك 3 لا فاك 3 شحال فيها 247 بوان. إلا درنا الفايدينا شي في لوطر سونس في لافان ديال لو روتراسمون باش نشوفو حتى لاش طلعت هاد لا فاك 3. فوالا فاي قلنا راه سالات هنا لو روتراسمون ما وصلش 75%. هرس لي 50% وبدا يخرج ليا دي بين بار. صافي خرج بركة. شوف عطاك لا بوسيبيتي باش تخرج تيقولك فلان خرج بحالك غير هاد لو سيبور هذا ديالي حتى ندير عليكم كور ابري نوريكم إلي ريسبكتي. مي هادي سالينا. Regardez l'impulsion ديال 1 2 3 4 فاك خرجت اون بوجي روج 2 بين بار بلو ما قدوش يطلعوا ل 75. صافي خرج سالينا. شي dans la vague 3 الله يجعل البركة جماعة.
دونك نقولوا لا فاك 3 سالات. دونك إلا درنا لو غوتراسمون، إلا بغينا نشوفو لو غوتراسمون فين سالا، لا فاك 3 تهرسات، دونك سالينا، مبقيتش اشتور، فو رونطري فوندور. دونك ها ما فاك 1 هي هادي، ما فاك 1 هادشي اللي كنوري لكم. الدراري راه خطير بزاف، وراه كاين اللي كيخلص عليه الزباب الفلوس باش يتعلم هادشي. تهرسات هادي، هاد لا فاك 1 هذا اسكو سي ان غوتراسمون؟ دابري داكشي اللي كنت تنقول لكم قبل، اسكو سي ان غوتراسمون؟ باسكو هذا سالات لا فاك 3 تهرسات، دونك سالينا ولينا فوندور دابا، ولينا فوندور. تهرسات هاد لا فاك 3 ولينا فوندور. اسكو هاد لو موفمون هذا اسكو اون لو كونت كوم غوتراسمون؟ واش كنحسبوه كوم روتراسمون؟ متفقين معايا؟ ما تهرسوش هاد لي دو روج، نشوف لي دو روج ما تهرسوش. دونك هادي بقيت مازال في لا فاك 1. نزل عاوتاني هنايا، هاد لي دو فاك واش هادو تهرسو ولا لا؟ روتراسمون تهرس. دونك لا فاك 1 لا فاك 2. دونك الدراري اون اريت لا. دونك تبعو هادشي، عاودو طبقوه بليزيور فوا، et vous allez voir, c'est très très intéressant. غتستافدو منو بزاف. حاولوا بارامتريو فيبوناتشي على داكشي اللي قلت لكم، 25 75 50 25 50 75 125 150 175 200 وطالعين. et vous allez voir comme c'est respecté. pour l'or غادي نهضر لكم على اللور. درت له واحد لاناليز مونسيوال غادي نشوف واحد، ما غاديش نطول فيها بزاف، ما غادي نشوف واحد القضيه بيزار. فاك 1 غوتراسمون، راني كنعلم فاك 1 وكندير لا فان دو غوتراسمون، كنديرو بهاد لا فلاش هادي. فاك 2 غوتراسمون، فاك 3 فين لو غوتراسمون، فين تهرسو ليا هاد هادي بوم، طلع ها الغوتراسمون ديالي، باسكو هرس ليا هاد لي دو بوجي، هاد لي دو بلو لي طلعو هنايا تهرسو هنايا. دونك لا فاك 4 هنايا، 1 2 3 4 تهرسات على فاك 1. لا فاك 1 هاد لي دو بوجي ما هرسوش هادو. دونك ها لا 4 سالا الموفمون، ولينا فوندور. فاك 1 سالات هنايا غوتراسمون، 2 غوتراسمون، 3 لا فاك 3 لا فاك 1 اللي طلعت هنايا درت فاك 1 انا تهرس لي هذا، دونك وليت اشتور. سالت هنايا 2 هادي واخا صغيرة على هادي، مي ما هرساتش ليا هذا، طونك مازال ما تهرسش هذا. دونك غوتراسمون إلى فاك 3. شوفو قداش هاديك اللي قلت لكم قبيلة، دي فوا كيعطيكم لا فاك 2 صغيرة، مي لا فاك 3 مفرقعة. إلى il retrace فاك 4، داخلين في لا فاك 4، اوني اون مونشيال، ساشون كو عندي واحد لو سيبور ديال 2000 ما تهرسش. لا فاك 4 إلا جينا نشوفو ليستوريك سكي سي باسي هنايا. دونك أنا بالنسبة لي هنايا فوش ميفي، واش il va pouvoir يهرس هذا ويطلع لوغ ل 2000 و 2000 كيما كتقول لي كي faut se méfier d'un truc. ملي كتبدا تسمع دي بريفيزيون ديال بنك أمريكا كتقول لك لور غادي يوصل ل 2000 2300 ولا هذا، faut se méfier. بارازار وصلنا لهاد لو نيفو هذا وبدا كيخرج لك دي بريفيزيون غادي يوصل ل 2300. أنا بالنسبة لي لا فاك 4 هنا غيتقلب، هادشي كلشي غادي يترضخ. بارازار اش وقع هنايا؟ لسنا اش وقع؟ سي دي فوا علاش كنرجعو شويه لي زيفينمون ايكونوميك وداكشي باش كنشوفو سكي سو باس. هنايا اوني في 2008، هنايا 2008 عارفين اش كان وقع؟ هنا ليفوندرومون ديال الدولار، باش في ليبوك ديال لي سور برايم
2008 l'or تخبط l'or طلع الدولار تخبط la crise mondiale donc l'or monnaie de refuge طلع l'or وصلنا ل 2011 2012 وصلنا لهاد السومي هذا اللي ما هرسناش بارازار هنايا في هاد 2011 2012 كيخرجوا دي زيفينمون هنايا كان لا غير في ليبيا القلابة على القذافي والعراق افغانستان الروينة بعد تماك المهم هنا بلان دو كونفلي درتو غير لي كونفلي لي كريز لي وقعو هنايا وقعو بلان دو كونفلي والبلو غرو كان هو تاع ليبيا pétrole ou il y avait des crises sur le pétrole ou كدا وداكشي les banques américaines ils ont renfloué هنايا tout ce qui est donc les banques ou داكشي donc طلعوا الدولار ils ont imprimé des milliards de billets ils ont imprimé عارفين ان depuis 1971 il n'y a plus l'équivalent dollar or ما بقاش نيكسون حيدها en 1971 1971 تحيد ان الدولار قيمته خص يكون عنده قيمته بلور حيدات الامريكان ولات كطبع الفلوس دونك هنا طبعوا دي مليار باسكو سي اون ايكونومي بويسونت دونك c'est eux qui imposent la règle هذه donc ils ont renfloué les banques et l'or تخبط طاح دونك هنا وقعت لا كريز بتروليير ليبيا روينة داكشي طاح ابري 2000 ابري طلع بقيت كنتخرج دي زارتيكل كاع في هاد لي زيفينمون شحال درنا هنايا من 2011 من 2011 ل 2016 2016 2011 2016 5 ans 5 ans l'or طاح 2016 2020 2021 وصلنا لهاد لو نيفو اي واش وقع دابا عندنا كريز ديال الكورونا كريز ديال الكورونا ودابا كيخرجوا لنا دي زانفورماسيون كوم كوا لور باغي يطلع كريز تاع كورونا سافو دير شنو غادي لور غادي يطلع انا جي دي دوت شوي دون لا فاك 4 او نيفو تشارتين جو شوي دون لا فاك 4 بالنسبه ليا لا بروبابيلتي باش هادشي غيتخبط لي تري غروند خارجين دي زانفورماسيون كوم كوا لور غيوصل 2300 دولار عندي هنا مشكل هنايا تاع الكورونا كي دي كورونا دي كونفينمون كي دي كونفينمون الناس بحال دابا الهند غرو كونسوماتور دور بلو غروس ريزيرف اللي كاينه فور هي ولا الشين اللي عندهم بلو غروس ريزيرف اون اور on va obliger les gens d'être confinés هنايا مع الشوماج غادي يكثر الناس الشركات ما غادي تولي تسد هنا كاينه اون غروس كريز هنا اوني دون ديبي دو لا كريز هذا سي با سي دو ليماجيناسيون ولا ما نعرف مي سي دي بالنسبه ليا سي ان كونستا chaque fois il y a des événements qui se passent 5 ans au bout de 5 ans après هنايا عاوتاني خرج هاد الكورونا الناس ملي غادي بحال دابا الهند عندهم مي اكتوبر août سبتمبر اكتوبر مي سبتمبر شكون اكتوبر شكون عندهم لي دي فيت دو مارياج الناس كتهدي الذهب ils achètent beaucoup d'or imaginez qu'il y a les gens sont confinés avec la crise qu'est-ce qu'ils vont faire avec l'or الناس ما خداماش ما غاديش تخرج ابري تشد داك الذهب تبيعو سيرتو كوميريكان عندها مشكل لو فيت انها كطبع لي بيي بزاف عندها مشكل ان اللور ما عندهاش شاده لا الصين والهند و بلان دو بيي ما كرهاش ترجعو دونك يا اون فاصون de récupérer هاد l'or هذا دونك une des causes هو الناس une fois qu'ils sont confinés ما خدامينش داكشي غادي يخرجوا الذهب ديالهم بدا يبيعوه باش ياكلوا داكشي دونك سي une grosse possibilité باش هادشي غيترضخ عقلوا على هادشي اللي كنقول فيه là je vois une grosse crise une grosse chute هنايا parce que on est dans la vague 4
la vague 4 مازال ما سالتش نورمالمون لا vague 3 هي هادي vague 4 بدات هنايا مازال ما تهرساش دونك نورمالمون لوجيكمون داكشي اللي كنت نقول لكم من قبيله ان on doit être acheteur مي on est arrivé لهاد لو نيفو ديال 2000 اللي مازال ما تهرش خرج لي هاد لا بوجي روج donc on attend d'abord on est le 31 aujourd'hui c'est le 31 on va voir le début de mois comment le marché en général si vous le début du mois il faut pas trop trader il faut voir ce que ça va donner la tendance ou si on a des choses cool comment il va réagir ou mais il faut surveiller le niveau 2000 ou le mouvement de l'année les bougies donc la vague 4 là j'en ai donc les événements il faut c'est très bizarre que ça coïncide ou laisse juste un truc des fois je m'amuse à utiliser l'indicateur les intervalles les Fibonacci سميتو ديال les intervalles الا شديت هاد la vague 3 وجبت حتى la fin ديال la vague 3 هنايا donc on a هاد le cycle هذا c'est Fibonacci par cycle donc نزل هاد لو موفمون هاد لو سيكل هذا ها هو حبس هنايا نزل هنايا 1 دار ليا لا فاك 2 لا فاك 3 وفي الديماراج ديال هنا في الميليو ديال هاد لو سيكل وصل ليا لا فان ديال لا فاك 3 بدا ليا ان نوفو سيكل اوسي 1 2 3 كنا وصلنا لهاد لا فان ديال هاد لو سيكل هنا هو قادو مزيان دونك هنايا واصل à la fin du cycle, au niveau de la vague 5, au niveau des cycles. Donc j'ai l'impression que Thierry Habsena y aurait trop. Mais pour l'instant, on est acheteur, faut acheter l'or. Mais la vague 4, il est bizarre. Là, j'ai une bougie rouge, une petite bougie bleue. Il a les frame time. Donc en weekly. Donc elle dit la vague 4. Donc le mouvement a baissier indique que des inside bas. Donc daily خصني ننزل daily باش نشوف اش واقع weekly ما عطيني aucune information donc ma vague 4 toujours هي هادي هنايا je vois qu'il y avait un retracement هنايا في هاد la vague 4 puisque هاد les deux bougies هنايا هما يتهرسوا هنايا une deuxième vague et en daily je parle تهرس لي هاد le mouvement هذا donc عندي une vague 1 vague en daily je parle مونتلي راه مازال فاغ 4 راه مازال ما هادشي كامل راه كوندونسي بارابور مونتلي راه مازال هادشي طالع مي غير الا نزلنا لدايلي باش نشوفو ميكروسكوبيكمون يعني لداخل اش واقع لداخل كتنزل دايلي كتشوف ان تهرس لي هاد لو روتراسمون هذا هاد لا فاغ هادي تهرسات هنايا دونك وليت فوندور دونك جي اون فاغ 1 retracement puisque تهرسوا هاد لي دو بوجي هادو تهرسوا فاغ 2 ما تهرس لي هاد الفوقاني فاغ 3 encore un retracement فهمتي retracement toujours je suis dans les retracements
مازال ما خرجتش ليا لا فاك 4 اون ديلي. لسنا اش 4 اش 4. هاد لو روتراسمون اللي طرا عندي فاك 1 روتراسمون، فاك 2 روتراسمون، فاك 3. اسكو سالا هاد لو روتراسمون اون فا فوار. مي لا فاك مازال ما تهرجش ليا هاد، مازال ما تهرجش ليا في ديلي. باسكو جو سوي كو دون دي انسايد بار هنايا، دونك جي با انكور دو روتراسمون. هادو ما نسميهمش روتراس. فاك هادي اون فاك، هذا سي دي انسايد بار، انسايد بار، انسايد بار. او موان تهبط ليا تهرس لي شي وحده ولا. دونك نورمالمون مازال ما تهرسش هاد لو موفمون باش نقول راه شو اشتور. يتهرس هاد لو موفمون تقول اون ريسبكت لا فاك 4 اللي في مونتلي باش يطلع راه طالع هادشي. مازال ما تهرسش، دونك مازال دايلي شوي فوندور. Daily, je suis vendeur. 1, 2, 3. Avec 4. D'abord, la probabilité, je suis 1, 2, 3 en H4. En H4, je suis en 3 vagues. 1, 2, 3. Je serai dit 4. On n'en sait rien. Mais toujours vendeur. Tant que Mazel Mathersh, نعاودها عاوتاني داير حقاش عيد، دونك شي باش متبعيني، دونك مي لا فاك 3 مازال ما تهرساش من الفوق باش نقول ندخل اشتور. اون اي كلير. دونك انا دخلت هنايا فوندور، داخل هنا في لافان لا فاك 3 دخلت فوندور اون ديلي. دونك سور سو غادي نحبسو هنايا. دونك جيسبر يكون هاد الكور عجبكم. إلا تكونسونطريتو عليه وعاودتوه بليزيوغ فوا درتو دي زيكزامبل، faut l'essayer فهمتي avant de l'appliquer en réel وداكشي. جربوه ترينيو عليه فهمتي. شوفوا إمتى كتسالي، إمتى كيسالي لو موفمون، إمتى كيبدا ان اوتر موفمون. دونك لي نيفو ديال الفايدين هادشي. دونك جيسبر غادي يكون عجبكم هاد الكور. من بعد نهضرو على هاد لي سيبور لي داير هنايا اللي خطيرين تا همايا، مي ماشي بور لانستون. جيسبر يكون عجبكم هادشي. اون اريت لا ان شاء الله. نتسناو دابا اوني في الكور إليا capital est autour de 200 dollars, 201 dollars. Donc, en même temps que tu fais l'évolution de l'Achi. Donc, Erwan, bonne soirée, bonne nuit. Donc, Inch'Allah, on va voir d'ici la fin de la semaine s'il y a des évolutions faites chez ou on délai comme une autre vidéo. J'espère que le cours il était agréable ou chacun toi donc je voulais insister sur les vagues, comment les lire, comment avec une méthode différente les vagues d'Eliott. Voilà, donc j'espère que ça a été clair. Donc, Tsallah bonne nuit ou à la prochaine, Inch'Allah. Bye bye, salam alaikum.